تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار وصية من الله والله عليم حليم. تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن 4 منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة
وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا، أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف، إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم، وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة، إن الله كان عليما حكيما. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان، فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم،
والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من
فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا
أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما فليقاتل في سبيل الله الذين
يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا أفلا يتدبرون القرآن
ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا الله لا إله إلا هو الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ
ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت
فقد وقع أجره على الله، وكان الله غفورا رحيما. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا، إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم، فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم، إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم، فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ولا تهنوا في ابتغاء القوم، إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون، وترجون من الله ما لا يرجون، وكان الله عليما حكيما. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله، ولا تكن للخائنين خصيما، واستغفر الله، إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم، إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول، وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا، فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. ومن يعمل سوءا
شيئا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف يؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. اللهم أجرنا من إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. وعد الله حقا ومن أصدق من الله
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين وكان الله على ذلك قديرا من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء
شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا
إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات
أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد
واحد إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد سبحانه أن يكون له ولد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا
وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
حبيبك خير الخلق كلهم نقبت شو خدول جبريا أزول جاني بعسوك أراب رسالة قزين صلصابي الهقل القواري رزول قاعدة مسكتل سلام بيت إذن أهل سيارة زول سما ألدسان سارديت مطبق كان بسور بوازدي صفات قرآن أسول قريشي أسول قادرت أقليل هننت أليب زوازده زبرات الجان جوجه جاني بوجه بروح جندال هم خيخرا خوادي مثلرا مختار السول حليات حلم جن الصفات حسر عرقه جو قازك الله قال دي مس فاسحال ساكازابول زرولد صفات صورت بوجو أورا قسول اور هبرك صدورال صورن خود أولد خيرال هيت أقلانت أدعال هشوانا تولغو علامة عين الحياة هون حقيقة بجراو نجر أورك نورجين جرحل جوبان ويجراو تأها طبيعة كاملة كومك دائما كوثر أصل الملك مكة الدسة ملايكة زول بيت إرت أيبات الدسة تولغو ذكر فكر كاملة إنسان أورق هون هاوي هجو علامات عقل نقل خطاب خطباقين وعزا وحي إلهام الدريق هاوراو هادينا أورق هاب علامات عرب دولة بقو الحمد لله بيشا سلطوبة سلطبانات أدي صار محمد هوراو رسول ويت إدال وات أن قريشيا وروق هاشيميا قالمس عربيا إسماعيليا ملة إبراهيم النسل آدمي أمينة بكالواس نون مسد الباب مستروي صوبزاز تصاد بقروي يسون نفس هالدسان أسهر بك أنا الشيلي أميلي إماملي خانلي خلق أشلي بيت إرثيت أهاي بوجو طبيعة حرنا وحلمك وتكاو كلمة إناو هرات برسيناو هادينا أورق هب علامة عرب دولة بوجو الحمد لله بهادر في هنر هايبة تيت أقاو تال هي حلق هي يح قوة برهراو قازم حزم جندير حكم بتصداو صارجين همر كوتس كامل هبوراو كعبة يسل قدي قرآن رشت أراو قدوس أصل الإمام أمة خيرياو إنساز الجنة زل جنة ورزول جندموتي أصل بترتونوليو نور أصل تاخ أصل تاج خلعت أصل تواصل برخراو خلق أصل سعيد خالي قدر قيمة مقام المحمود محشر أصل قياس قشراو سلطان سدرات المنتهى ملاء الأعلى معراج أصل الدولة دان دبيت كراو عرش فرش أصل الكنف كرس أصل الطرف سلام أصل رف رق الدبوجو بيت المعمور عدل معجزة هزول معر العمل هنا عربي السول عين الحياة عدل عبادة هزول رالهد غريل هنا أورق السول هادينا أورق هب علامة عرب دولة بقو الحمد لله رخصن حلق أولار حبيبي خيزي حوراء القدنا إبلا تلقي أحمد زاهيل هيدال زبال از دستان زمان امر بنا باج أولي بويار بلاهو خيماني خوادولا النور خو خيتلان قطعبي باقول عدينان دان دل هون ويتلاني حالا أن سرديت خيمال دا جانيستان جوهر عدينان جانيستا كنت أصلا طبيعت بر كامل كيدا جو قالهج ويلهم قروني غانغراب هرمدا توري برسينا بيتون حلق أولاري چال أولاري چعيرا مجيز راختاست حر أنا بجي حساب هبوني حبيب السول شور خود خطابوك إنشو خلق جندام بوجراو نيتلر سيداس سالسابيل هقنا براق لقنا
ريسون حلق أولارل قدول هبازول قولال حتى هنا فخرول أناماس حسرت الشيخولب برخال هبازول بطرود تجلونا فخرول أناماس مرشل هي شيخ هي شرعة الخان هي شيباب جوبوسولا مصطفى يست مسكين هي فقير هي قاري هي شورال قطار خلوچي بشاسول رسول چانگي چانق خانگي چاقخوگي څيگي ცხორე ხალხი ხანა ყვადი ზელჰაიარ ლიმგუნ წარე ყარა წუნაყონიარ ყარაბაკ ბეჰიჭუ რაჰუნგურუნი هادينا أورق هب علامة لعرب دولة بقو الحمد لله روهل في قياسل باق عدل يسل خويل زهيل هنا هب زمانا ير زحمت حلقي الحالي حبيب وك إياس حيوان الخيخنا خلاص دريقون روخازي غط اويت أماس أولاي წუნი ამან შონა მადინა ялდი درجة حق هنا مقام برخنا موضع من يسلول مزدلف يسلول محراب حجرة يالدا حجازي يزول حاجات أوبا يسلول تهجهورا وشافي شازيرمان كعبادو بركات يسلول نور باكون چيرق توراو بيچاسول الچي انوار از حبت انا حجر الاسود حرم اصل المسجد اسلام اصل الروق رات اثار از عرص انا علم السفرة عدم الحيوان الحرول انزبي هادينا اورق هب علم استعور الدولة بقو الحمد لله علم يصل المركز ملك اصل الإراز ملكوت الكنز كمال الحوز كيفية قرآن قولك مرجان معيشتك عرفان عادتك إحسان أمة الدولة دين المولى مرسلين ذو التاج صاحب المعراج حكمة ذو القاموس قدر ذو الناموس قط إيهج أب إرهاس أرغال الخلاص أطلس أصل زوديب إلاس من شريب تاوس من وق أنا مملكة أصل كون دنياوية دائرة الدا دور حياة أسرقو روح الخدولة هادينا أورق هب علامة عرب دولة بقو الحمد لله رزوان مالكي دا ملاك زباز دا درعي بيتلنا عليون الدا لواء الحمد الدا حزارة هزدا حضور دو قبوغو نقيا زگي نور الگون أسرار شفاعة دوران سيد أحولا محشر الداگي شاريت أغتيا سل توفانگيت آمون تاغوت دور أسرار أسير هاونا الله صلي يسلول راتhat گيبيچان باش قطعي غنقنا قرآن گيسالون آدم نوح إبراهيم روح الله كليم روحانية زي نور دور بوسن شونا سورياني جن عبران عرب جن يونان علوم الصالدنا دورصار الدارون رسول الله حبيب حتيب خلق أصل طبيب خالق أصل حبيب مرحبا أها برزخ أصل أحمد رات أصل محمود محمد أورق أمانة دودا دور پایزال فکرال پازلو فکرال باخی بوگل توهی بیچون کلارو چودور کربو سرال کلام را عرال معجزال عن رخی رخ سون کلارو
معرول عن رخالفه هادينا وأوارك هب علامة عرب دولة بقو الحمد لله لقمان المجلات جانب بشرة جندير حارس الحرف رالهد عدو حق أو الشيوت انشورنا دنيال دين خانشي هابولب چروق دستان چام تابي شوقي شاقاوات بوغل شرف الكونياس اركن هابورال ulğel fikru keşal kan hudet ami tahal bisinazul soya bukana barkat azul sarin sirajul munir munhugo vasilat mursalinazul mağrigmar kaldı bak adinasul sifat surat illa mucizat alhum Cemal Kamal Aslul, Karamat Aslul, Kaşfu Vara Aslul, Alamat Aslul, Elmudin İbadat Alamat Aslul, Daru Sabab Safi Sahavat Aslul, Salat Salam İhsan, Saadat Aslul, Siyar Suluh Gufran, Said Hiyaslul, Sunnat Kunt Tariqat, Olgu Şafaat, Şariat Hadiyat, Hidayat Aslul, Hicra cihad alda Allah razıyao. Ravza alda bu go Rasulullah sulhu. Naslu faklu hiç İslami abdin dur aval gi muhtar ahir gi lisan. Sihru kahanat ki kaşiş zabigi Kinal gomuk urav udiyav davla. Ditsa Habib Asul sifat az dassan. Sin hiç el çirak kal çam girakanan. Rasulan helize halk ongi guru. Hukkel kan kumbugo qaril habatsa. Qoyil elçi ilan çuçun guroni. Çerkhal dal hurav kor kint assa inep. Tahal sir Zarrexsez rifhungi guru dirgo hal hiç eltul hin konu godun hak hungo rahmanas ruh hazdi rasul rahmal hunu vit iyal olaro ruhen asla naqlul harab qobaç anigi çago khabatugo khiriyav ahmad abadiyav nusrat serh surasta Salam şebet irhan assa onare olgolut huyashul vat anhunugev vahyuyashul ma'dan duda gulhala hancedir amanat ashab zavazde Ahmadil kholboda khwadi bersinal Cengiz halan bugo sayiz zabazde sunnat obit arab aat batsadal Durtsarrek saral, nazmur salaral, san kerki kun rasul kavsar aldiraç. Kiva iraç alın, duk kheraç aral, çobogo rit oge, durgafu dasan, boji daim habe, dinho enazul, dirgin ebel insol Allah halezul. هادينا وأورق هب علامة عرب دولة بقو الحمد لله مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نتلد السريحة العمل الفزازل صلى رسول قصد رسول ألقو يسول كرابي قرح الحبيب السل حضرت الدمشلنا خدو أنقاو أصحاب أهلو يشتغلون نقيال أصحاب زبي إمام زبازتلونا خدو طريقة الشيوخ زيجتلونا خاصكو أستار زبازل الأرواح زيجتلونا خدو إبل إنسوي واتسليات سلازيجي أجار البرج رازي حقوق الفرق رازي علم القرآن شريعة طريقة مسترازي نتر كل هرازي نتدا كل هرازي أمانة هرازي محمد الأمة إجابة لهم خرازي خاص كودان دل هي أشل سوالهم كرالازي
ეთლ ქირიშოზაბე ქინაზე გუამ ჰაბუნ ყაბულ ჰაბე ბეტერჰან კამინ ჰაბე ბეტერჰან ჰაბივა სულ ბარკათა ტოლგოიაზე შოზაბე ცერესელ გინაყიალ მუნაჰალ ჩურიალში ქაფალათონ ჰაბე ნიჟერ ხირია ვალლა يا ربي نيجر الله أجر سكت الذهبي نيجر داندل هي الدي سوالهم كارلازي هزون صدقة خيرات قولها ببيت إرهان قيام السبق ويالش الشوزي خزينة لهم هبابي حبيب أصول شفاعة كينا زيقو شزابي السوق قاقم صدت أذيرقين زهارين نيجر هبورا عمل هو المطلب أوغي الله دوتساقو قابولها بي قدرتها بيت إرهان يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة هجي يا رسول الله ورب أمينة الخلال البشر هنيجي حوادث ستسيقنا هلدس زاهلنا علامة أمانة علم زباز الإمام عبد الله المحمد أحمد هاويز قدرات حوال بك عرب عني هلتيجي شولا أن علامة الدب خلال أحمد هاوي يلدرون وهب الأمينة وداب خلال هشونا رجابا زيغو شجع مريم العذراء عيسى هاوناني تالله آمينة درجة أقابوغو بركة دوية آمينة الله السو خزينة دودا سنزاهيل هنا نيجر بردو زلقانه دوتساقروني حبيب حواتساقي هاويچو دوية شونا خلال خلق العالم مقرب سردال قياز دا جاني بيشون خيري يبسردو رسول الله هاورا سردو قبوك إلهي ليلة القدر سني هلدا بشال هولارو هبگي هسول بركتين بيتشال مجودو واتسال هاو هاورا سردو يال عيد هنكوزي بهيلن قدي العلماء بيانغو بيتون بوغو حبيب قدو هاويزي هسول حرمت هابيزي تونيزي روخ الظاهر هابيزي بهي حق هابون بوغو شرع الخلاف هالدا كاكار جول كيچوني بدعي الأمور ازل أقله هابيچوني رسول أسول خيراتي قان بيتون رعيلارو توچي أسول عمرويات بيان كدب شولارو مشرق والمغرب هالدا جبرائيل سردانيجي هستعدن واتيچو محمد عن خيرياو هدينا الشيء السول أمة راتيدال الحمد لله كينا بجو زمانير
صلاة سلام له الله خيري يا حبيب استا دور علم عن عمر عدد حسر الهلاري صلاة سلام له الله خيري يا رسول استا دور رحمت عن سيكارب قط إتعينغو هيتشي قيصرون كيسا يسول كامل هي خوزابوراو كمالة تالت أوبراو أهاي استا انت آمن هسول بيت سونب خبر از الخامس الله هلداب باشا داب خبر عندود دراعولارو بيتسن خلال هنا عن انهيت أدباجونا رسول السول فايزة الفتح حصول هم كولا أورا سلط الآت زاهيل هرب حجالدا معجزة تلريكنا إبلغون عدمز أورا كي حقابون مختروك إن هزابون علامة التوهنا عجائب الهابونا عجائب يابونا هواتي بالأحتنا روخ الزهير هابونا مشرق المغرب الدا روخال الخارات جانا زودورا خونا لنال صارت شنا قجانا صابيت أقل هنا راتقان غيزي هابونا رسول سي آياتهم كسرق خلقنا حنقية القوة كسول تخلقنا لا هي هابول الآيات سندال هل پشمان هنا بدرول مونيل هنوغيو أوارك هاوي دالغو بحيرة جباقنا هل كيم قنقنا كيمبوك إيش الباق الخدة كيمال إتصلقنا إبلات هيو هاونا باتسقدا حلالدا نوراني يبچر خالدا چوريز جو هيچوغو غيزگون قازمو قان بوك إيشو قازمو بوك إيشو تسينو قوت أنواتنا سنة هابون هاونا هو إن محل رقنا إبل أمينة هدا استد النور بيخنا مشرق مغرب غانغنا باقول عدم كانش عرب هب نور رسول كان ديات بسرا شهر بيخنا زبرات رسول آمين هون الله هسهو هاونا مكة رسول أهلو ياس آميني لن صار تانا رخصيت سبكراو واقعنا قكانيجي آدم وجي للدقو أوارك هنوك أراو هيت إنا وغل دسا أدابال دخوا دراو الله اس آدم مشتم أديب هون جيو هاوراو معارف العلوم الهس العمر ركنا غائب الأمور زوجين هستباش كروك خود إيشو دنيا الفصال هز عن كل الحوادث هالجي بيان هارون ريسانا أصحاب زباز دهورتلو رسول از شانشين مقام الجي معجزات حبيب أسول بركتين خالهبه عدمال هدين بركات عمراو حبيب السي أمالهم الله اسمي تريدل الحمد لله الله صلاة سلام ته الله خيرية وحبيب استي دور علم عن عمر بعدد حسر الهلاري صلاة سلام ته الله خيرية ورسول استا دور رحمت عن سيكرا وقوت إتعينغو هجم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أورك هون خدو هيو خاخيزي هرنا الخل جانجين حنشاتسا حتى هوري يتسنين هلكين أزغو هرنا خلقت الدور خيريو أورك خاخيزينيج تيان أبن حلانا ملاك زباز هرنا نيجر بيت إرهان الدودا نيجي هيو وطلي حالين نيريتشاي هيو خاخيزي قدرات أسلوق علامات لا حال دا قنبوك أنا خيرية وحبيب الله حليمة تيدا خاخي سعدي أزول حليمة مكة يلدا يج أنا خاخيز الهيمال تسيقون رتشابي قون هالماتم مكة يلدا هل شدال مكة يلدا هل شدال هزدات إخي هابونا مكة يلدا حبيب الله خاخيزة ويتشالاريش أبونا ياتيمو جيلان أبون هزول استا قاست كيتشو
مادی کنازل کاک خاخیزل هیمالشون حلیمت نقط خود آنن فقیر لیگن ابون حلیمت قابل هیچو الله اصل حکمت حبیب گون دندکتن رسول اصل ایزنو روس اصل ایزنو بوسون رسول استاد adı un. Habib hahize vaçun halimat nakyussana. Halimatil karanda haholev himer bukun. Çoyab kerenguroni Habib aski hahiço. Baqarab kerenalda rahki emer baçana. Çorhol zulput assaun sahigi da imtanım. Karanda jivuk adgu adluyaslu kwadana. Akhala halmagasi ut abashad habuna. Barkatatul nimatal halimati de shona. Habib kharal dasa maishat birsimtana. Halk aslul khiriyase kerenjen tsatli dalgo. Allah asul kumakar hesli kamil hishona. Habib asul barkatal bot iriz itsilkana. Zayıf ol adam azul hulhuleyhun tuana. Karanda sabat alhun hevrakit lezek kedal kutakam untiç ana halimatil aldı. Hesi zarar keyalda jendir henk iver hidal. Vaçun ana halimat Abdülmuttalib ikke. Acayibal hikmetal Habib as-Sulikana. Halimat ebelasul hikmat abrot ikana. İnsan hadu golarib karamatal ratidal. Keren rak atilhana Habib asko kedal. Talih buge Halimat Habib gundan dilhana. Hesi keren edalgo. Saadat nasibhana. Gurhule Habibasul ummalhun nitarid ratidal heb nimet alda şükru elhamdülillah Allah. Salat salam he Allah khiriya Habibasta. Dur ilmu an imira adas haslul halarim. Salat salam he Allah khiriya Rasulasta. Dur rahmet alsi karab qot ita'in goheche. Mevlaya salli ve sallim daiman abada ala habibika hayril halqi kulli. Tola bu. Ya. Sakon niye çoğu batay. سيدنا محمد النبي الأمي وعلى
وصحبه وسلم. الله صومك شو كرشل دوخت روخان كونو يلدي بكرا هداية شو شمس شمائل الدرقزي قامل هناك علي بقرآن دار السلام صفات درنوغشو درنور الدساتبي مخلوق بيجي بشيدال شيء دركنا خير خود جهل قبولها بولا جوهر شل نور الدي درتر شيء بيتي دال بيتي نرعي تعود عاجل شلك الدمار طيعوا بترهناش علامتي زبيدال عبارة الكشولي كمال الدور سرا كتب قرآن قرآن قريشي وأوراق الله تنخيسا ور حقيقتك شالي كين القو أنبياء مرسلين ذهي قولي بمعرفة شو بحرو تركرن بوغيشو كربهن عطولاري عاجز بدرقو أمات عفو يا شوكوغيشون راشي رسول عقردي عارفون الرخوني دون فيزا شل معردي رحمة شل معرشو سيزي قامي قلبي تهامن ويكي يلدي كل شور القلوب زول قساوة الروح لي محبة جانبي شاي منوك صلت بيتور صحبتها بعدينا بعجبوري أغرهك عمل ديدا شالرو عبادتها بدها تنعدوها إمسيه كل شيء زبكا عفو رحم قرني مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم دائما أبديا صلاة سلام شيء الله خلق شلق خيريا نور حبيب أحمد دا يا ربي برتنها به حبيب سلخ بقيروه إن المحل شور صلاة سلام الدشور يا ربي رزقي شكري حبيب سل شفاعات هبني جر مجلس الدار دندي شرشي نازي آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبلها ببدرهان اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. خدوغي شكر دويه شارك هيج وموقها شركة دا سبت دا أهوشون الهرورا هداية ناسبها بون إسلام دا طريقون آية صوم مشون تسالي جنرتي دا درشون تزدشون أفعال الظاهر في زيد محكين ما كان شو سبب ريق زبورا أزالي يبدر حكمه مكنوي يبدر علمه على مرض سبتكو خزينة تنارا قلبي جيل الدتبي زربي دندي أحون ألست بربكم دوس أبو ربقيا بلا
رازدي غرفي نجمة شمرتي جيشو معدن العلوم شون منبع شريعة شامل الدولة الغدا دين بتنفيذ زبورا دنيا الله شلبك نزدا إيمانا شل نرسيدا مأوى أهل طريقة إقليم الدهبورا أبكي نبقو بركات هيمة غيرة أمانات عزبو داغستان الغدا ناقي خودي زبورا غازي محمد شامل يوقو إمام صول حرماتي يبوات نشون الجان الغدات الخرا أحمد الخلفاء الخلقات مرشد زبيد والإرادة الغداشون أهلي ستورا أهلو يلغى قروني هنريكي زهاري جير هزل بركة شياسي شريتي قد هبورا هلقوزان دي خرزي دينا شل توفيق تورا دينا شل واتسلطه سوسته إنهارورا إزدائي كركورا درسين باقين حق شارا وحق بنوكن إنشيسي وصوني بك بيتارا بيتن خلاصنا عن خيراتي دائم شولي وخبر عمر شانا عن روتي جندل تكوني جندل قرو حلدا ساسندي قسي بحورا صلاة سلام بيتي زيد هنجيكي تهايستي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما أبديا صلاة سلامة الله خلق شلق خيريا نور حبيب أحمد دا آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبلها ببترها اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم دنيا الأخرى يلدا خنشونها ورو خلقات المصطفى رسول زوتاج رسالة نبوة كاملة إنسان أحمد نجيت لورا رزقي الله رزقي محمد حق وبترها عقوق الطريز عجيز النجي عفو رحمه يشل غفوق له غفلة الغلط التسجه تهايا سحاق وحرمة بزي حلق جل نجي عدلها بقي عدلو يتحق وأهل ثانيقي آخر زمن تدل بسابقا بتنهنا الله قرآن قرشتو قدرتو كبور السيد الأنام سماوي يبلط فوتدقي شخو توقع علامات بركة شرا شركة وداس الله زل خسر هارزي خليق سويتر البشير النذير بصر من خلقات نعمة بيت لزي بطلقي وشا
جبار قوي أمين سرس الأديان نسخ هارون أخير الدشار خليل الرحمن رسول نفسيا أحول بقيان أمتنا أحول نصير منصور مكة حرم جندي حلال هبو حرمة ثرق تكتب سرا سدرة المنتهى صيغة قتلون هبوط خليق استدي أحرا أهل الكبائر الججاح الدسا جند الشفاعة القديرة خلي شفاعة بينهر شينزي أبيزي الله سيزنوتلون ترى أدم أورق جيوكي هرتلوكون أريد الخليق قبلها ورا قريتي عمير بعراسة الله علامتكم الجندة كل جنيسة قتاس طبيعة عمى طبع القرآن لدى جندير ترى بكو يلا أسرار الركيت لقيتون رحمن حبيبي ترجين دا ثورا جندير إلهي يبنور لدى سرو صار بشير قلد عمل ريتنا على ملمك الدا ملكوت الدا تواتر بالخير صاحب البرهان سلوكات الأهل قتل بدر قلوب القنقل بنور الهدايات أدم نوح إبراهيم موسى عيسى مشرب المعدن دليل الخيرات دلساني شرف حلبو قونيجي حبيب دربتيني أنيش بوكنا شفاعة شيال دي كل بوكوني ثول ركر خيوالة تنون وطولا خليق الجبرقي هسول رسولقي رسيجو عدم الخيجو قونيتلي ثالثو تخيطلونيتلي خشرا هسول فضائل التالي ذكنا زمن بقنا عدتنا رقيل تهل معجزة الكبري كولاري عصابي سرية سنيها بيجي سماوية شيرك وغولا هجيش جاقو خوار خلقات بتلنا نيجي خليقة صنخت زاد بيجي نارو بكي هجي قوم قوابون لان بتصدر دين إسلام شروكي لارو شروكي تطبخون تلسرانيجي مسد بتصحولا تلتزا شوريدا تين مسد البخون قچانيجي مخلونغو خطولا باتكول تيغورو تكلابي شخولي بركة سلناك بركة درقوتو نشخوتو جيجي نخيدو تستر الوريس بازول إرسيل الكمور قبيكو جيجي قرآن حديث الدا عمل كوتيزي كم يدو تهابي يا رسول الله سنة جاقوها شريعة كزي روحي القوة لقدرة الله اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. يا النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا
فاغتفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين حوضك الصافي المبارد وردنا يوم النشور النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا ولي الحسنات يا رفيع درجاتي كفر عنا يا ذنوب واغفر عنا سيئاتي أنت غافر الخطايا والذنوب الموبقات أنت ستر المساوي ومقيل العثرات عليم سري وأخفى أجيب دعواتي ربي فامحو عنا سيئاتي ربي فارحمنا جميعا بجميع صالحاتي ربي فارحمنا جميعا يا مجيب دعواتي يا النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أغارقس يا غلام درتن شيبان هي قيدال إبلسني ديتار عبد العزة بوغون تي رسول الله دوتا عن جدي داري قرار دويبو ترب تر أبون إشتن عيني كن جانا عبد الله وقن منان أحمدي تأبونا الله صلى غيلان وسسدي ترأحنا تقرزي ثن عبد الله حبيب استكاثنا حيرين براعي بيتون سيقي نعمة هارنا هاريدوت يا رسول بيترهن الله أسلا درهاري يا جواب هابي جوغو تولاري هاوي لنا عبدون
دور خدا مزد غرتا خيري بالجنة حب دنيا تنخدوسا خيري وجبريل اسكي واساس الراعي كنا رسول استهرني جاوب شولين أبونا الله استهريزي هادي الأمم تلوهنا هيتنا وعبد الله دعا برتن هابونا تنجيه وسهدنا الله سلطان دود إيمان ثورة وشي وكبر وقلال وشقى والله من كفر بك إلان إن كربه نقوتيجي هدون بيان هابونا الدخل بواسسول تهارت برجون كنا الله سل قدر شون قنشون برلقي أنا أحمد الدعايات جاوبه كوباتنا جنة العدن يلدي عبد الله الرحشانا رسول الله عودنا عمر قارثنا عدم التكبير تسبيح تهليل الدروسنا تماشى قرق بوحون حسرات بمعوقيتون عبد الله الإبلاد إيمان الذي قصدتنا في مدى سنرى عرب عجائب بكلمات كفل يتم اختاريه يهين بلهنا هداية تسل أصل رسول وطيبة دو تجارب قلب يلدى يقظة تسل ترشنا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم دير بالإيمان دويه قربان شاقي أورك عليك سلام أبون إكرام لك أتنا دنيك أنا يا رسول منهر سيهاويزي هل مشركين زدغون بيشن قعد عراي دودات باخن تقاي قابحها ونكسلي هجل بهتان القيسون سالاري زبيتوني هنجيني حبيب الله حقيقة تقبيتنا حق ورسول منوكين راكت قبلها بنا قدرات صلبت إرهان الله توكين الله تنجي على صل سيد رسول صنويتي الله دير نعتي بوكين حقا قبلها بيان أبون هابور الدارك بوحون بيتنا هث شهادات دودان خيث نتشوقو أرب دير عمرو إلان ما علتور البير القول روقو بخيال سونا خوارا واسكي كودو كون كيرن إيمان سقيتون باكي طوري سعادات نخيو سيني قاچانا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ونبن خدا تجار روقو يشل الدقو شانه ثق عزرائيل عزيز بروح بوسيزي حسرة بدون لقيتون توب شهادة تنضى شافنا هيت البرا هيتنا واشكود وكون أنا جي خيري يا وحبيب تجهيز ودي وسنا جنائزة الككبان الروقي زيقتنا هزل الجنازة بدا خدو نبتهيات طوهي ساحة القرير رات الدغوزي تيجو تماشة عدما شرشودي زيتوهنا شبه حكمة دايبو قويان صوت خلدنا توحوني قيبي كيجيب علامة هببو قيلان عزيز استسن بيان تازي طلب هبونا داها يسجاوب هبون هزل راك الحلقيزي حيتيرات للداتشيزي دي بقشيتين أبون الروقي زريتوني خير المالك زبزول إجدي حنبوك نيلان حكمة زاهر هبونا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دائما بأبدية صلاة سلامة الله خلقت الغو خيرية دور حبيب أحمد دا أنا ببرتين حبيب صلخ بقن روح هو إن المحزدتون صلاة سلام الدتون يا ربي رزقي ثنتي حبيب صل شفاعات أبني جر مجلس دا دندي خار الشينازي آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبولها ببترها اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله لدار الخلد قد جئنا وللمختار قد زرنا وفي الروضات صلينا وشاهدنا رسول الله رأيت الناس أفواجا وبحر الحب أمواجا ودمع الشوق ثجاجا لحب في رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله
الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله فزرنا طاهر القلب عظيم الجاه والقرب ومن وافاه بالحب تملى من رسول الله وفي رؤياه أفراح وعطر النادي فواح وأهل الحب قد باحوا وسامحهم رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله ولاح النور والسر وجاء الخير والبر وأهل الله قد قروا برؤياهم رسول الله وليل الهجر قد ولى وصبح الوصل قد هلى ونور المصطفى دلى على الهادي رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله شراب الخلد دوار وفي الكأسات أنوار وهذا الشرب معطار روينا من رسول الله ونال القلب ما يرجو وزاروا بعدما حجوا وفوج بعده فوج سلام يا رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله تراهم في مصلاهم إله العرش أعطاهم حبيب الله يلقاهم وقد زاروا رسول الله وغفران وأسرار لمن للمصطفى زاروا عليهم تبدو أنوار من الهادي رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله جيوش النفس قد ولت وأقمار الهدى هلت وسحب الخير قد عمت لمن زاروا رسول الله وشمس الدين تهدينا إلى الخلاق بارينا رسول الله داعينا أتينا يا رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله كمال المصطفى بادي بإقبال وإسعاد وعطر روح الوادي وشاهدنا رسول الله ونلنا غاية القرب بتوفيق بلا حجب وزرنا سيد العرب أبا القاسم رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله وهز الروح باريها لدى المختار هاديها فنالت من أمانيها شهودا في رسول الله سلونا حب ما يفنى وعند المصطفى سرنا
ووصى القلب قد نلنا من الهادي رسول الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. رياض الخلد نلناها وسلمنا على طه وروح الحب حياها بإمداد رسول الله. صلاة الله كالقطر على المختار ذي الذكر وصحب سادة غر وآل من رسول الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. صربرتينا وحبيب عمر نفسي رجب صبابي بسم الله تزيد بركة رحمتك أصل خلوقي استصالة بيتون صحبتها بيزين صلاة بترسي شفاء شليم شرف الهوق شو طلبها بيزين طلق على مشهور آمن قشيدا أماني لنا أحون حيل هارزين هارون وشرسي كونك هرزايا رسول استكبرا تريكو چيزين تريكو رغبرا نقي جلاري نيكر قطع هلقون خرخر هابيزين حسو نورانيا ذاتولا تري حضور وداقي چون فايض بوسيزين حلقا ربكو سودا معية هابو بصحبة كامل هابيزين كمالات وطوقا وهذه الأمم مجلس برتيخيزي أسكو أحيزي الله خلقتي رحمة ترى مقيم سنتي دليل كيزي دليل جوكورا مرسك لاري صاحب وسيلة تميزين تبيجي وتمورا الفشمة كولاري شافي كن روكيني جيجر باقيزين أوجان الغرقارا وصاحب البورا سدرة البشارة ومراجة طوفان جيد الجنيس ديبي كرم رسول روخا للقتيلة ميقاب الهرير روحيت مخلوقا جمد توجيه لين ارضوت ترى خليل الرحمن هنا فات أبدا دائم ثانيجي درب أمتي
نشتاقي يا الله تربيتنا وتهدي طوق حوائج الدنيا تربط تكتما دبوغير طوق رسع العمر صلقيت يا ربي رشتتي شعبيري كل شبوزدكور باري كل كنب قوسا سوري كل سلام جيت يا رحمن روحكم بوجد غدري كل غدوداتا مخري كل تدبيجارا بخري كل رشتاقيتا دي رحمن وروتورا عيري كل عروتورا بخيري كل خالداتي بوري كل رشتاقيتا دي بكا إخباتي دو صدعات ركيدا وعزا عن عدد حسرو تلاري بحسن تايقي درجة برج أوني حجري كون حجي داكور باري كون قد بداحو ليري كون حولي يودر أسري كون رتل دابي جاشينا برج أوني روحري كون رسول الله يلدا الله تيجي دور سوا أنت الغوزو بالصورة ملايكة بيري كون ملك زبد هبولي دائما تسبيح ريكو تسبيح هذو خيري يا سبحان الله كيري كون رسول الله لو يلدا الله تيجي دور سوا أجري كون تري كون ترعديتا عمري كون طوبى أبو ربغتو طلقعات الكريكو ركتو جادو عريكو عروقات بيريكو رسول الله لو يلدا الله تيجي دور سوا حور العين دمدي قبر قلو تيراشون وزر روسا نبزو سردوغي قويوريكو قويو سردا زجاني سرطمينو توريكو رسول الله لو يلدا الله تيجي دور سوا خوف الدادي مشارا دور الشيزا بيريكو هزا تلقاي هبورا طلقو دوركا لامريكو كيناركو دان دي قرا القرآن شو حفريكو رسول الله لو يلدا الله تيجي دور سوا حرف الضحى لكريكون حركون ما ناريكون معنى قارب تكريكون تكال دار عيريكون تكال داندي حرورا العلماء أوريكون رسول الله لو يلدا الله تيجي دور سوا علماء أحرار الله دوركو ساريكون قلبي ساروح إني عنه السرابحو كريكو حسكو رابا دادريكون بخرابكا ليريكون رسول الله لو يلدا الله تيجي دور سوا دوست خروتا كوتالون تكروعا لمريكون علم استوي تراو كونغو جاهل أوريكون الكنازي
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإن لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموه وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب
ويقولون 7 وثامنهم كلبهم قل رب أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعدو عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاث بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدته خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا له وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذن أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوز قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتايا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه الصبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكر وكانوا لا يستطيعون سمعا
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم له يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أسكنني قوسون تياس الله بركك أعمل قولها بيجي كشت هذا الله استفيد لقي الله أسكنني قلت لك أشياء راهي أشياء الله أصلا نتلريجي كنني كشلي زرع العدم وسه قالت لي بقول شينا جوات لي نخش قالت لي هذا ما ست أسئلة للسوالف من الله أصلا نتلريجي بيجلس أورق الصخور خرجوا على العمارة بحساب تسمبوجو أورق الصوت بيت إيش وقت قلت لي عمل لي بوجو قلت له أورق الصخور خرب نازمية بكلام أورق بيت سيل أسبوجب ده ما قبل سنها بلا اللي تبي أبي زبط المقول كذا الله أصلا أمر القرآن الجاني بوجب بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الله سكت أول بوجو بتنا الله سكيم اسم ملاك سبزجيم يشوف أورق الصلاة في الله نوجد سي صلاة كبيت السلام قلت له اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الله سبحانه صلاتك السلام قلت له خير وحبيب السيسول أهل أصحاب وزده هي وطلع هزير وطلع رزده هي صلاتك مع الله سبيت أنا نجي عرب سبيت أنا نجي شمت الله بيت أنا نجي شيف سيغادة بيت أنا نجي علم زوج أخذ قام بقوم
أورغ السبيت أرى الصلاة صلى الله عليه وسلم استيم هبغو نخش على ربجو كينا نجي عملا شنيات قرعنا هلو روح قرعنا إخلاص حضور هبهجو هبور الشنا عمل هبغو بهيدا ذهب جو بشوصا أورغ حديث الله أموغو صلى الله عليه وسلم نجي ككيل مثال هدي عم بطأ من قلرو نجي ككيد سبوغو نجي ككيل بيش أرب قدر عليه الصلاة والسلام سرعي أو كما قاله صلى الله عليه وسلم هدين لدال شباب هبول الشين جوا ثلث عبادة الروح بوغو حضور رك على الشيء من كانت ممكن هبول الشين جوا ثلث فكر على هبي هدين لدال علم زاز أول بوغو هبول الشين عبادة الروح هيج أوغو الله سبحانه أولا بيجي بكون ربطانني أورغ السبيت للصلاة صلى الله عليه وآله وسلم استيم هب بشوص أورغ حرمة الله كنا بقول هونا كلام بيت أنا نيجي حسن سرس قدس سره إتلي بركة شويس تأكل رخصها من بوغو هو أورغ وطن عليه الصلاة والسلام هسو قدرغ قيمتك قدو هبون الله سو أمر النخل وتلون هو بشوص أورغ السبيت أرب الصلاة الكيري هب يجو الله سغورن هسول حساب سؤال هبو مجرلارو هب شامغو دنيالت اوغشين وشي سول منهز بيتلنا نجي هل منهل شورز عرب جبوقنا هب الله صوبغو بشوص أورغ قدو هوية علامات كي هبوغو الله سكينة نجي شهوية بشوص أورغ الصلاة سلسول أهلسون هفستي صلاة ويت يالدسون غورنني هي أو تسونيجي وليس وليسيجي تدعان سيجي قدر شوش إلا أون علم زوج أخذ رخصها موجسون يقول حسن وسرس تأكل دق رخصها برب زسن كلا هذه نبقسها صلاة الدت أسن سوتشيجي واسكي تصدق حجل تأونيروك أرل إمن الله سقدر جشون حصل همير حمل سورة الدسور خيسون كهمو همير حنقون حبيجت أردواس شيء هو اللي صاروك أرو تيجون كارو تيجون كون حسوي خلوق ومتلت واجل صبير سناب هيبته هميرة سوتشيجون واستخدموا قدودا جل خليش صار الأم قواصص جوجو بشوس أورق صلى الله عليه وسلم أورق سوسو إن سدت هميرة لكرجي بخون بكرة قاعدة فرتنا قاعدة كهال وسواسو إنسو خرسو هميرة جوجي متشوس أورق دور إمنوك أن كشف عمله شيء شبه بلا أمنني ربا برسنت وصن بهولا رب شرع على حرم هورا هب قدية منهول شوك أن دور إمن أنجي ربا التس أمنني إيجو جبوجو شرع على كيان قدية منهول أحيال منهروك أنا نيجي شرع على إيجو جبوجو الله عزين دند راغ شازي هبورا إيجو تفا عدمزو إيجو منه شبه بلا أمنني هب ربا كان للشعي ربا شب مثال بيجول قاعدة دوت أزار وش قادة تونني أزار النسكور شوسة الله بي يجي أزار الصغر شوسة الله بي هل بيشون ذهب مناه الأموجو جنس إبل قزام سنية شعادنا هدي هم قد يمنه بوجو هل دقو تصدق الله أزرار هذا ورشيبوجو من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب جندير ولي استراغ هذا زرالها برشي جنديت سهوتشي أسدان دراغ هذا هبونا أبون الله سنته هلك إيجوشي ربا كان للشعيجي إدينكو الله سوالي زواج زرال هبول للشعيجي هنجي بشوس أورس أولوجو واسس سمات ثوج إن وجه مخاف دور إمنوك أن نهب وديا مناهلو ذب كشب مناهلو بترهن كني جهسوا العادات وك أن شباب صردويا تبيجي اللي تسوي نص صلاة بيت ولا جنده صلاة بيت أرشي جنده تاريخ تولارو هو اللي يسيكون مكتوج أرشي يوجي الأون ورجعوا غواص إمن غلوك أربعة سورة الدش خيسهم جواتنوجو هل دار الشرق إسابي بتشاس أورجس صلاة بيت يلت أسام حسن سرس كي وجورس سخاوية سلوك خاص كصلاة في الأساس قرب إحتشام قانون زواج الدين ريتس تلتحج أحيال تخرج وقان أو رجس صلى الله عليه وآله وسلم است صلاة في الأساس عندي توصل إنكار هذا به الله ما تلت في خرج ما تطيلا حقيقة هذا ما تطو بشر أو رجس صلى الله عليه وسلم حديث الرخصان ركه هبقى جزء من 46 جزء من النبوة
أورق سياسو كي قال ده أنت تقول ده بيتلانني يقول تبوت تبوت أبوغو شيك أماتلوجي شيء بيشوسو أورق السطوت سبي أورق تلقى لتسبي كي قوسون دو أخوني مخل بيشوسو أورق السو أورق لبابي كان ماتلا بس دسن أورق السقاسي ماتلو بيك الله صلى الله عليه وآله وسلم هب جند قاسي كان ماتلو هقدنا ظاهر جو بوك قاعدة روحال تلوه زي تلوهنا إدين سيدل بيشاسول أورغستا هالمطلبي هسه سباق خرجو وليزا بيج حيال شيك أو شهازا بيش خرب شيك أمطلبو كنا كوشال جرو كنا إدين سيدل المطلبي شيك أو شهازا بيتنا الله سول كانت إزرية سبوكنا مطلت ويكون مطلت سويت أمون هدين هبيل أمون ما شونجي الله جنرغ وليزا بي تولارو زارو هبيزة سونيجو 참게 헤메라 리춘 추바르 바자기 초ቆ기 주무츠친 알라리 안 카라루고 미쳐서 아와라가술 힘할 아hyal 차hazul وليز바줄 임암자바줄 카랄 마tlab이 해보고 구탁하죠 해봐가지고 좌드는 주기 렉선텔라 미쳐서 아와라가세 옴보 아나 알라스 자와미울 칼림 자와미울 칼림을 마나 보고 꼭 아브라아비 아분 에메라 마나 전에 맞춘대로 미쳐서 아와라가수 칼람 أوقب أورج عمرك أثر تشوق أثر كلامي أورج سو خخ بوك تشوف أورج أثر أم شيب براعي الأول وبيتون تشاس أورج أثر مخل دو أسكوغ تشاس غريك إذا كلا أن أورج سورابي هاب جابي تشوفكم هديان ذهبوا أنا تشوف أورج كلام كنيجي بالله تشو حديث إنما الأعمال بالنيات عمل النية تلدي بالهم ركونا أبرا أورج سراعي كم باب الدجاني فيق يسول عمير سباب الدجاني حلت علم علم زباز كم جي أورج سراعي مقول وبرب علم يسول سابل بطأها جاني بتشونا هذا حديث الخارب جي انقل بطأ جاني بتشونا الخارب إمام النووي صفات المبين اللي جيت رخصها ورال هدين الكلام بق أنا بتشوف أورج صلى الله عليه وسلم هذا بقى رخصها بيل هذا القصة يسول إمام أحمد إمام وأنا خا شافعية سلطة لقن إما خا شافعية كده جو شافعية ويتسلوك عنده أحمد إمام وسط إخوانه جو دا هيو دعم عمره دوت سويت سيزه كينت شيء عوق له شافعية دوس أمه إمام شافعية وأنا كالشمس للأرض رطلة بق عدنا شيجي وكالعافية للأبدان شختو زي سخي عدنا شيجي بالله دنيا الله شيء هب دنيا الله شيء باق هيج أنني شبدو خب دنيا الله سبوك إني إذن قد شفت سخليج أن تشير خلف بعيدا شيء سخليج هدي عنك عدم ذا تشرا هيج تشوك أنا أم دو أحمد إمام سأول وقول جندسك إقوق السنة لجاني كقبل بقول الشيء كتاخذوا جنس دو معلم كك أو دعاء بول الأم صنو خلوات أراو أحمد إمام سخواك الشافعي هادين ويتسلو كده ويتسلو ما لياس كده عجيب سنو خانجي حسابك الصوت ويتسلو وانت أسوي خانني شيب دو سهول الجول أم خدوا بالله هنجون إن رشخم هنجي كنازي كنان وصدي واخد لجنوها أحمد إمام جندر عيدات روحنا عبادته ولو قنوده لياس كي يقول والله هنجون أو شفيع سهول شيب ده أوجي رات لو أخو نجي إما قصيت لجون نجي تجو هول باتين خاص جندر هولجو إن الأسوقي الأول هاو جندر عادة قاعدات جندر هولجو هبون وسط وأخون تلين أو جوجو لما هذا ياسس العيش أمو إنسو ده داين منطقتهم أن هاو شفيع ويتسيزه وصوت بعد أجو بيسي جوري الأول شفيع سأموجو تخمو أحمد إمام شفيع سا هادين أول وجين جندر ياسس دول حقيقة الدواليزة بي تصدرك أزورك على نخكي بوجل رك إذا بوجل جي ألاس شاذ بوليل تصعد أو طول النور إذا بوجل خلال الأون حقيقة الأورق سلطات عمر كرمودو اللي تسلط قنا الوجل خسها بيلم هنجي شفيع سأموكو جودو ويقول أرغلو أن أورق سحري سلطات جين تفيق هي المسألة بعض تشمجو مسألة جي بخان نبرع يلدسا شيف راعي دو أورق سلطات أو راعي بو أن دو سويت إنا واسسول كرب قسابو قهيت إنا سو عمر الأورواس سول حينج خمبة رمخر أورجس خستيرك بتيها من أبر راعي يا عمير ما فعل نغير دردو
بقى شنو بقى رابط حنش لقيت إن عمر شبل غلطور حبورا أبورا هذا رعيال تا أرغلوق شام قفيق يا البابا شيء مسألة يا شيء جواب جندي شان الغلطة الأمو هي ما خلك عدو تشال دو أحمد بن وصياس ودي عنقي ألاس توفيق طورال أورق سورة الله سمعنا بوسط طورال شايرو المجتهد زبي إمام زبي يجو أورق سول هغادي نبوك أنا بيشوف أورق سول كلامجي أورق سورة عبيجي هجي أورق سول كلام في بيت سنشي يطل حق في الرسالة بعد قاموجو دو داود صاروا تشوه عليه السلام داود أورق زور الله جو دوسو مجلس الله شام جو شام سون أسكو عن سب جنازة بسون أن النخي دوستو بقى ما شو حالات في بيت سنشي عشق روحهم حكاية أجو خل شيء ودين حق وصول حق أورا مثل بيشوف أورا قصو كلام حق الأموجو سو شاعرس داود الهرات كي هسول تسبيح كي تولا جيب قراعون ريخون جواب رعني الأون هدينا بيت سنب هرات ليبو أنا بيشوف أورا قصو تونيجي أورا قويت إجوا من حديث فوقو بيشوف أورا تونيجي أورا قوك إجوا جندير هميرجي هرات لي بيت سنب قرو إدين تدل أورا قصو حديث الأموجو إن من البيان لسحرا بيان فصيح كجوبيت الحياة كجوبيت سرالكي نزمية كلامالكي فصيح كجوبيت الحرجات هذا ما سي والله جانب السحر بقول الله أي غش ودي عن شيء كرد وصله هذا مدرك إتلي بورتولي بقولنا إذن نثير معروض قلت أتلج عرب زوجي بيشوفوا أور قويت سولاجو هرور النزمة بي شعر بي صق عمر روبه هلا سأبي زبط أربوجو صق مشهورة أنكل نسيالدا مثل قبل سورة فوق تشوجو أبو عبد الله محمد بن سعيد البوصيري بوصيري سو بردت أولب أمين تزاؤون مشهورة جوا كذا أموزو برنامج الله تلقى شرح الخربوطي لأمون هو بردت نسو شرح بوك أنا جانيشون هنا تر أموز كده جو مالدا زت أولي بوك أنا هب يتلس الله سبحانه نسو بركة تلقي بوك إنه هبرخسيها باللاتين تين هبتصلي لودي أبي زوجت أربوجها بردت نتلر طريقة الشعاز قامو قنات إخلدا شباب جوه شيء الله سورة عبو قرآن وجاني بسم الله الرحمن الرحيم وأتوا البيوت من أبوابها نرجع رقضبك رقور نجرات نتسخن رجع نج وسمعنا كل شباب جوه الفتخد جندير نختسها بز كل الأول قرد خرج نقول شعاز درجان له نو غوبوها وشو نختس إنش كنا نيجي جوا في العلم وفي الوقت أشياء بيشوفوا أول رجس سبق خرجوا سلسلة إجازة خرجوا بقنا هبردت على إذا كان نيجي أنجو حلاش هاتلو بركة كي الله سشول شنو جو شو إذا كان ني علم ذا قاموا هادين الشرط الروجو هالشيء صالون نزار كل جوردو صالون غسو زارال بقنارو إذن قوم مثال حزب الإمام النووي لامبوجو حزب الروجو عميرال الله رشيت هو زارال هبلارو كنيجي إجازة وشو أهل وشو قا أورجس السلسلة خرخرال أورجس شو زال هرقص قد إتشعزو قبوس سراسول بركة إقربونا شغب أورجس حديث الله أموجو من صافحني دخل الجنة ومن صافحني دخل الجنة جندير كربو سراو يجي جندير كربو سراسول بو سراو هيك أذان جن إنا أبرب معناه ده أوجي كما قاله صلى الله عليه وسلم هاو كربو سيالدت أصلا خرخرو بوسون سبت لوجو هذين أورجس سبج رشينا جواسول كي عندها بقونا نيجي بركة كي إما الخير كي فايدة كي تيك أربقونا هيك هذين متصل رجال إسلو زرال بقنا لو يشوف أورج ويتسول جو بقشل تجي دشينا جواسول كي أما شباب جواسول يشوف أورجسول حديث سولكي أورجسول هبلي بقرشينا جواسول كي أورجسول خالد أدي سول خراب جنيجي كنا نيجي جواسول سلسلة قط إجوجو هم نتر أمة هيدنا بوجو شغوا أبوناني بالله نج شباب جواسول حديث قلت الله لو أركض سوي حديث هو أورجسول السند من الدين علمت أخذ السلام نخا الدين سجوبه إسناد سند أي قد جو خرخمكين شغوا أمناني بطل أرجبت سنة أن سند قريباني دودا شيء صحابي ترهب شيء صحابي ترهم هذا تسبت الله قلت أحيانا شاز أول جوبه نتلت صحابول جوات لكن جوات شيء صحابي أول بقولني قارئون الشباب جوات الدليل دوست أول بقولش بردات هبوا به شيء يجي حصل حجة شيء هيك ديتا حسابول بيخرب يك دوس حول دودا شيء بيخرب شي جو بقونا ردين دين بوكو هم خال نتلقى سلسلة على دسون سنة دسون خور خم باج أرجو هب قرون أنغو دين بقونا رو
إذن شدال هبول الشين جوا كنا نيجي حجة قرعنا هبول بترجو هبول أو نشيبت كلارو هبول جو إن كلو كنا نجو على بصيرة بيكون شان معنى شان بيتشون هي مخلوق نوصل فايدة جتك أرب كري جتك أرب خير جتك أرب إذن شدال هلا هبردات نتلت الله سبحانه وتعالى نتلاقي بركة كبو إن دام قحط صليلا هنجن الشبكة قاموا قل أونني هبوسير وأنتي أنتون وجزمان دات أسا ونرب ما كوشا أنتي محصول حسب نظمه جهبون بشوس أورق وتلك ويكون هم هتصلي الغول أو أورق ستصلي زي تصلون دو مولاي صلي وسلم دائما أبدا أو ما خلت شون خطون شبه دو أويل الأورق اسمه الشرعي الأول على حبيبك خير الخلق كلهم أبد سأبون شباب مولاي صلي وسلم يا بيت إلهن الله دوس صلاتك السلام قلت لي دائما أبدي يا بالأول متشون خطون دو بشوس أورق اسمه الموسى على حبيبك دور وطل وأورق السشيء هب صلى الله عليه وسلم خير الخلق كلهم كنا نجي خلق الخير وأون إذن شدال حالة أدعمير شرح لك بجوري الأون شافعي مذهبه وديا إمام أن رسوله بيتسد وديا بتأخ شب بيت سند شبيه لب هذا فلان أنت يأتي ضرورة لها بحلت زولا فلان جوات سبب لها بيت حلت زولا فلان جوات ها بيت شامون خط صالة هذا شب جوات بيت الجتين قانجروجو الله سنكلي حلقي هذا الشرقي جحيل شعزول وليز بازول بركة شفاعة دنيا الأخيرة النصيبة بيجي هنجي هاس جاني أنا جاني شيء قام قال أونين أتسي هاس قال وجين درو بوجب روتلي توب أورك هورات عليهم سو قال خدو جينو نفس عليهم خيط أبو قاسو خدو أورك سو معجزة تروجو عن العميرة هبكينا نيجي تصوف أو العلم طريقة أونا نيجي إحسان أو الشبتني عدم وصول طبيعة بيرسن شيء بوكينجي بجس أورك سخور خرجي علمه يصل رخصي هاو بوسي رس بردات هالجاني همو والله تعالى يسألني بسم الله الرحمن الرحيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أمن تذكر جيران بذي سلم مزجت دمعا جرى من مقلة بدمي أم هبت الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في الظلماء من إضم صاول بوجو جندي خو خطاب جا مخاب دوب مدينة يسورات رقل الشنشلة كانت على أون جيد جلار الهل دور بير العود الرجل شخ الرجل شاي لهدان عود الرجل دور رقل الشنشنقولشلة يجي دور قل يوجا دو حبيبة سورات الله باج إنه هوريت سنقولشلة دود الشرب شغوا أونا حسابه نتلي وطل له هم خش نتلي عشق أبوك شيء دا خور خرجنا جو شيء جو بيخنا نجي وسخن عشق تصيقنا هم عشق تصيقلا بايش مع كلارو دودين دو نتلي تسوي خسر هم أنا بلال أصحاب رسول قصال رسول أورق وتأثر بلال أصحاب رضي الله عنهم مدينة الجزء شغب أورق خد لوك أنا مدينة الصلاة أورق السلام أورق مدينة الغطبي مدينة الهواء حكيت أنا جتين أورق جرق الله شون شيب جو بيخنا نجيب شخص أورق جرق الله شون بلال دعمره بزق أج مدينة الد هش أنا دو شمال ده خدوا دو سواج وكارق إساقين السيسر خسها مو أنا بسوا إذن شدال أورق عليه الصلاة والسلام جاء أهل أسره هنيروك إنجي حقيقة الدهويك يجيب شخص أورق الصوراس بيخد شويجي هبوا قوات كل شيء سو عشق تصيق إنه عشق تصيق هذا أورق الصلاة كبيرون باي سماع شوخي سبب مبوجب هو الهدين خد أهل الواس هي مدينة لورات الله سبت أرهوري سينجرش لدود شو مجيب هدي عن تدور بيرش مع كتش وعجز كلمون فما لعينيك إن قلت كففا همتا وما لقلبك إن قلت استفق يهمي أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرب لولا الهوى لم ترق دمعا على طلل ولا أرقت لذكر البان والعلم فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم دو أسرع جريخون دو خريست عشق يكون دور بعد سماع بكون بخشزت له هي بخشون دو خد إلشلا دو دات عديل الشهيد نوع زبز نوع شام بيخل بوشل دور أنتم شرخي شو أخوي معه يدور بيخر مخر دو بخشزت له هنا بخشون بجرل شيل أورق السوغرات وأثبت الوجد خطي عبرة وضنا مثل البهار على خديك والعنم نعم سرى طيف من أهوى فأرقني والحب يعترض اللذات بالألم وإلى خاجوم قروق لشيء أو الواس جوم قروق جندر ما تلت وجهون دوت لسول خريسول
همير صفات سورة سبج جانيلا هل جندين مطلق إنامون لسلاقي روج إزرونيلا روت الحقيقة تلده كناني لذات والخزر الله يا لائمي في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلمي عددك حالي لا سري بمستتر عن الوشاة ولا دائي بمنحسم محطني النصح لكن لست أسمعه إن المحب عن العذال في صمم إن اتهمت نسيح الشيب في عضل والشيب أبعد في نصح عن التهم عندك يا باب جيب جوال باب بيت القمو أس قال بيت الأرض أسر ساعة والبوقو جندقو نفس اللي خم خطاب نفس كشف جبوك إنجي نفس الشيء قصنا ولا شيء نفس اللي نخوت لنا شيء كده نبيتو كذا رسيت شيء هسأقول فإن أمارتي بالسوء ما اتعظت من جهلها بنذير الشيب والهرم ولا أعدت من الفعل الجميل قرا ضيف ألم برأسي غير محتشم لو كنت أعلم أني ما أوقره كتمت سرا بدا لي منه بالكتم من لي برد جماح من غوايتها كما يرد جماح الخيل باللجم فلا ترم بالمعاصي كسر شهوتها إن الطعام يقوي شهوة النهم هسقول كذا خطاه وري لها عسيش يالدسون نفس السوقي نكر شهوة بيك نبيز غسوق قوة أعني بيز المنكلوجيلا إن الطعام يقوي شهوة النهم حقيقة دا عمل دخون خنت غيراء تشيسو كنت كتعين بولا تسيكنا بولا والنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع وإن تفتمه ينفطم يجي تفتمه نفس عدم صل نفس هيتين الحمل دري شرجو بقيله شو بتشنتنني هذا بتشنتر رجل علم إما خاخل بقولنا أنت إذا بيجي بطلوري كم قصنا خاخل ونشمت إذا بيجي أن هذا خاخل إن بطلوري إدين جو نفسك سندرهون شيء بتشنني جي هذا بتشر رجل رهون ثم قنلا إذن كده دوتسا نفس دوب شمرت إذا ولا عادين كم بطلع إنك إذا به هما دوب هو ودع الله غبت يعمروا دهونا هنيجو نفسك خاصكو طريقة نكده ما تلجبوها طريقة البشون ودياب زلو أحبوجو هتلبش وديا ركنا وسطوا كلا ما ذهبي كلام كين ذهبي حقيقة الله يبسابو جول قطعه طريقة الشاؤناني حسكي هذا الجن يخسقه هوجت طريقة الرساو رجبودس شي بيقول أمناني كونان إما العرضون نفسه عدلها بزيل أمن تلوه يسول تقدهر بأنره شيء فاصرف هواها وحاذر أن توليه إن الهوى ما تولى يسمي أو يسمي وراعيها وهي في الأعمال سائمة وإن هي استحلت المرعى فلا تسمي هم نسل قلب نتلت بيتشن توك بقنجو دوب على خلدون بغيت لي كان اللي بطلق حممون عدين دوس بيتشن تنني شيء أبغى كشيء بتأخذ جوز شيء أصلا قريب طلعوا قلدو إذن النفس دوس بيتشن توكي كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم في الدسم واخشى الدسائس من جوع ومن شبع فرب مخمصة شر من التخم أولوغا وري الخمون نفس السلول عميرة وعدم كل الحلاب رقنا كنا نجيب حلاب زوجة سبوجو هسول واقعي إدين قعدتي كياوجي نفس الحلاب ده سبوجو أقوى قون جود عبادة الأرشيوجو كده أكون ودين هورا سوقي تراب بيت تخل دولو نفسه إذن قلت أقو عرض أقو كيد دقو ما الوقت يقول بيشيء جوه لاني وقت كشيء خزوا أما سأقوله فرب مخمسة شر من التخم كنا زول هذا عرض إن كيد دقو كاكرجوك إن شو سأورق شو قلت أطلقه عرض إن كيد ناصل أو نتلذهب عمر بتسنجبوها أما إلها كم جيبوك إن رسمك لتشي أصل وقم خود أرزمان كشفون شخص إلدسا شيء شخص أورا مخاش هبيج أني خود إلا أما وقم
جو كتاكشي إما خل جو عبادة الجراتي وجن أم تشوزا تشو أسرة سول تربية الغط هيجوجو خلاط الله جون تشوهدين جهارون بترسل رجال تهون عدين إسألوجو شام جيبوك إن رسوجو وقت أرب زمانجي تشيخ تورال دسجي كشام غوبجي نفس الحلابوجو وحلاش عدم جو كلب واستغفر الدمع من عين قد امتلأت من المحارم والزم حمية الندم وخالف النفس والشيطان واعصهما وإنهما محضاك النصح فاتهم ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم استغفر الله من قول بلا عمل لقد نسبت به نسلا لذي عقم أمرتك الخير لكن ما أتمرت به وما استقمت فما قولي لك استقمي ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرض ولم أسمي أستغفر الله أصول بوغو ديس الله ستوت الله أول بوغو من الشورى هارون البوغو أبر راعي الله سعمل جهج أغو ديس أغو مسلم ديس أغو هبول رجو إذن غو ديس دودا شيء مسلم وغلا ديس أغو هبول هج إلا إذن هبي جو بيتأرو أنر الأول معنا الله أبغى أعوذ بطل رجبوكو حقيقة الداب شباب جوات دوس أبو رجو عدم أصحابيز به الله أما دين الجانب جندت سجوا هبولا رجو شيادا مشلون هب عدم أصحابون قلت إيه هب علم زود طب أخذ ركسه هبو رجبوكو طب سو صار سكر رجبوكو دو قصة هذينا سو عدم يجرا وصار سكر وصار نقدوين هب جندت خمر جبت شو خا هل فقوق كلام قلت هو إنش فقوق دو زمان هو إنش قناعة بعد ما جوج الشغل زمان هذا كده بقول لين أو هو إنش لين كميت ماشين لين لون دعاء يسول إبن صوت لازم يسمع إنش كاب هب كلام قلت قلت أنتوا دعاء هبون هب تيجي بهلر شاستايل أو نيج إنه دعاء دن وصار سأم قدول ده تفهم قاسيات أي خامل أون إذا نخبو جب قحي رسول دوي كار كسبوا دوي شنو خلق إيه هو قاسي دو زمان ماشين يجي هيك زحمة يتلقون إذا زمان قبل زمانش أجي أصارس كده واش نسمع ده أمو قادر شمرين خواش شمرين أب زحمة زمان جيبوجو كده وكنا ده إيش جيبوج أنا رفقه كشوالارو هبدو تكونت تين خدوا سابي الأون وعدنا درك أكون مقبلين هورا عيدوس دوق واش كأبز بيلارو أنشين هم أصارس أمو قلدا بلاهين دينا سويت هب راعي هب راعي أبزة دوقك بيلا أنين أما جنديجو خير يجيبون هب جندي تسقو هبول يجيبون جندي تسقو كنال يجيبون إلدا تين أبون إيش يمكن لختيز يبقى قرب إدين شدال نتلت تسقو هبول رجوع شيادا ماشون غو بسولر إدين أول يجيبون قدام طريقة تطلع أصار شيء دو أبغي بطرس دبيرس كأول تدا كيد دوقات إنجيل ناخذ بسنو ودبيرس لا نويت ذكر بتشي لا الصلاة بيت لا شيء كهاب كشلته أما أصار سوق إذن جيبوجو جندي تسقو هبول يجوا عدم زمشلو شيء اسمه رعان غسل أصار بقنر هب جيبات ونتلاقوا سلسلة أورق سباق خرجوبات الرجوع لو كتاكل بركة بقنا إذا سيد القرآن في آية تقرأوا دوت سقو هبول الرجال هذا شيء مسؤول أورب معناه الدروجل الله سنت حريقي سنت لتسقو هبول خدو مسجد أهل الصورون الشيادة مسؤول الله سنت حريقي هم خالد نتلتسقو هبول الرجال هذا مسؤول الشايلون خير أورق صل شفاعة دنيا الأخيرة النصيب صل الله سنت حريقي هاو خير قويس بيشس أورس كهبول زيارة الأسر كهبول زيارة الله سنت لير بيشنت أدعى القربة تزست أدعى الشيك العمل الصحابي جاء دنيا الدنيا الأخيرة الدقي خير ياس وشفاعة كمك الله سنت لي نصيبها بيجي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله رب العالمين الله أكبر
صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي جاء بالحق المبين وأرسلته رحمة للعالمين. أستغفر الله رحمة طغمنا هزاسا مدرجه جبشينا فعل قول يلداسا دودا سرق غفوثون كثر قلداسا بخار حيط الداسا بهارك يلداسا منرزي بقر الدي بالهرا برداسا رعيز حرم الدي عظام يلداسا دودا سرق غفوثون يتشارف قلداسا دنقش لها بوليستا تدريق يلداسا. آمين الله يا الله، آمين الله يا الله، آمين الله يا الله، قبولها بإرهام. من تذكر جيران بذي سلام مزج دم عن جرام مقلة بدم أم هبتي ريح من تلقاء كاظمة أو مضى البرق في الظلماء من إظام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فما لعينيك إن قلت اكف فهامة وما لقلبك إن قلت استفق يهم. أيحسب صب أن الحب مكاتم ما بين منسجم منه ومضطرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لولا الهوى لم طرق دمعا على طلال ولا أرقت لذكر الباني والعالم. فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وأثبت الوجد خط عبرتي وظنا مثل البهار على خديك والعنام. نعم سارى طيف من أهوى فأرقني والحب يعترض اللذة بالآلام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا لائمي في الهوى العذري ما عذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلوم. عادتك حالي لا سري بمستتير عن الوشاة ولا دائب منحسم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ما حلتني نصح لكن لست أسمعه إن المحب عن العذل في صمم. إن اتهم
وجدت ناصح الشيب في عذلي، والشيب أبعد في نصح عن التهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، فإن أماراتي بالسوء ما اتعظت من جهلها بنظير الشيب والهرم، ولا أعادت من الفعل الجميل قرى ضيف ألم برأسي غير محتشم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لو كنت أعلم إني ما أوقره كتمت سر بدلي منه بالكتم. من لي براد جماح من غوايتها كما يراد جماح الخيل باللجم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فلا تروم بالمعاصي كسر شهواتها، إن الطعام يقوي شهوة النهم. والنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع، وإن تفتمه ينفطم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فاصرف هوى حذير أن توليه، إن الهوى ما تولى يصمي أو يصم. وراعيها وهي في الأعمال سائمة، وإن هي استحلت المرعى فلا تصم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم في الدسم. واخشى الدسائس من جوع ومن شباع، فربما خمصات شر من التخم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أرقت أبواد تضلفي باتنها بيلدي حزر إخلاص كون. حقيقة أبواد دبد الله دائم صدقك رجعت يلدي رك الله قهجه الله استسا إنسان كي حقول وعقل شعي حقيقي هجوغو ثقي هجوغو هم عبادة نتيجة ليش ثايتيك أنا عن رطلتيكوني رطلتيك أنا عن الله رخصوليف رخصي عيمي في دل غفلت كتاعون دو حضور ملكات دو يجي شوليف دو سواد الأعظم شبام هقاني أهل سنة وقو حقا نخوراب حديثات أبو الله القروق آيان إزدسان وتأثي بدعبو قلال أبو بكر عمر عثمان قن علي الجنة ثرخ الجد بسراب خلفاء الجيل رسول الله راشدون الأبو صفات هبورال هزا نخري ثرى الأصحاب زبيقي إذ المختار التابعين القي أعلم الإسلام هدى الأمات
هالي أهل سنة نخري ثرزي وقالقو إمامجي إزو مذهبجي الله استئوني بحق نخبوغو ابن خطو لزي عقبة ثول عقدة الرجل أهلو جيبوغو أميت الأزيان حديث بوغثول نسلكين وغلب يرغجوني يرغي القوة لدور كدرت لزي كوميك هابولتشي هلدو أهلو دوخ يرغني طالب فوقها أزجي أما هيسونو لب كتما ثولاريب ثالز ما ثيجوني جيدير غيارا جيغو شايا ثيجي سبثون كوليب سيرو سولو كثول أهلو ككراب الله ثايل دسا محروم خطولا مشايخ سبزدي خوتين بقراب خالي دافيد أنكي شكا جبوغو أما شايخ سبيرك أثيروتي رابط أتكي هابون هزدا أسكوشي الواسيد أثنكون تاها يستشي تدب أمر بوغو إنسا وطني الله ثاي مطلو طريقة كنوخ طوري طول دليل چاره چيوچي چوخو زمي مثل نقطة بوغيزاز نخيها بيچوني حد از دا قلب دنيا عاشق ثلا عوارق سوق أهل سنة ثل عارفون زوق علم جيدي شلا إزوك اللسان أدب جيمة ثلا ديدي أسترس ديني رطلا هالوالي زبي العدي خديزي حلق بيتونيجي خوجيت أقبكونا رحمن استخون رطلا رالغون صدق وقيني ويلان ريثي فيه زلخون هابي زيلان هنا رعيتونيجي قاسكي بكونا قوم الدا تشبه هابورا إنسان هزوك إن الدارك إصاب جولا روتلون هيلجي ريخصون عطار مجلس عشال ديش وزيعان نور الكواغولا نكوتلان صد عدينة أديرش دونيف طوغو حازرون البركة الصلاة كي عريق صنيقي خبره إناق هطائفة يثول دي خيرتي حلقون صدقتني جوجع شوانيقي شيبو أرغل هجوهي قاني ركي روتلي كارا عشيق عيب الدسا عقاوكوني لنبوكون أبي الله استيتلو رب حب الأولياء حسد زعايب شاكي بخائني الحمد لله يستر الله سي دين الإسلام الداوي جواتي دال خالو صلاة سلام أورا دستي إسو أهلو يلدي أصحاب زبزدي الدخات وبدهب شكرها بزين شرم دالا يثلو بسين الدثون بهت أدعنا بمعدار السيزين مقصود بوغي لازا جوهر بخيزي داغيست قثر قطب الأولياء قلب راحة الله بجمع بخلال حضور جمعية كون هبل الكلام كيرن عاتف الله عين بزشواني علم الله دون حق الخزينة خازن فرح الله أسقوي كاني أهل سلوك ثل موجال بصور بسنها بنيجي شلا بركات كمال الرسول بستان الإقليم ورغل أساؤنا مسكن بخدال
مشايخ سبزوا الروز رياحين محل سخلا رئيس بوقفتي محمد عارف المقام سنرى مقارب نزول حكيم وقوع قراءة المجلس نورة بغراب غاسكم وقيلنا أحول ركات أمة شعور غير أدب قراو أهيا سنائي بهجم قريب في طريقة الحقيقة ثراس حكم دخل الله ديوانها بزير دين إسلام شو أصل صنرال إرشادات أهل دخل مغرقو إجازة يشكل دخل دبكين كي نزدق الله روح زو إمين دور إذنو قهج شيخ أستسا شيطان قدن دخيت أسابي شلا دور خاتيك للإنش بالإجازة يلدي لما قيت للرو عقل بقلاز دوس قابل هوات الفرت جسي في سائر شد في اختيار شليب أمر دور هجوبو عالم طبيتي أدقو بصيلش أحمق هجوني عملتها يا صوت القرآن شول طريق صديق رسول مقام غوث رسول وقر مرشد رسول صبر أيوبيل ابن سعد وقصيري بجوهر هدايات نور ندل دبوقيو نقش بادي يزو سيد هوغو سروج الأمة وغزار ليو بدر منير جه وهو قرن يشول هيقيل الدتلولب جواب الضغار جاهل عالم شولب علم بطولا بيسنها باللدي إشكاب الخولب راعوا معنا يزدان قنت الله روح عقل كامل زي كبريت الأحبار حرقوا بسني خرب الهئثي خواس زقوقا قاتل أستار قاتل وكجوه منقروني معروخ سفر جنسها بدال جمادات زوجي أنسكوني إخوات شنثل معروق شباز شكايات هبول وهد الأمة أدم دور تونسي عاجز ثانيقي زيارة خشي بطل بوغو روتلي زيك أنا عنت أعون بأدب أساسوها من دير خطا يلدا آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله قبلها بالله أحرب نزمو يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي ما رأت عين وليس ترى مثل طه في الورى
البشر خير من فوق السماء سرى طاهر الأخلاق والشيم يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي أيها المشتاق لا تنمي هذه أنوار ذي السلام عن قريب أنت في الحرم عند خير العرب والعجم يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي وصلاة الله لم تزلي لك تهدى ما دعاك ولي مع تسليمي من الأزل ينتهي حتى إلى الأبد يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي ليس كالمختار في البشر فهو ملء السمع والبصر نوره كالشمس والقمر أنقذ الدنيا من الظلم يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل وكف المصطفى كالورد نادي الله الله
وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله. وكف المصطفى كالورد نادي الله الله. وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله. وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد. حبيب الله يا خير البرايا يا قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون. وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون. وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. ولا ظل له بل كان نورا الله الله. تنال الشمس منه والبدور الله الله. ولا ظل له بل كان نورا الله الله. تنال الشمس منه والبدور الله الله. ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا. وكل الكون أنار بنور طه قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون. وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون. وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له. سبحانه رب عظيم الشان يعلو ولا يعلى وجل علوه. وصفاته كملت بلا نقصان. سلطانه باق ويبقى ملكه هذا ويفنى كل ذي سلطان. في كل شيء قد كان لصنعه ذا محكم التنزيل خير بيان. قد عم أرجاء الفضاء بآيه انظر ترى ما لا يصفه لساني. هذه السماء تزينت بكواكب
لجمالها رفعت بلا أركان والريح تجري والسحاب بأمره يحيي بها ما نعت من بلدان هذا ومن آياته تلك التي حملت بلا رجل ولا بهتان والكل جند للإله أما ترى جندا يقض مضاجع الطغيان وإذا السماء تشققت من هول ما وعد الإله بآخر الأزمان والأرض غير الأرض هذا يومها وجبالها نصفت أمام عياني وتفاجرت فيها البحار بأمره هذا ووصف الوعد بالقرآن والكل من بعد الممات مرادهم نحو الإله الواحد ديان الحمد لله الحمد هبوناني طلب ما حمدا شرخت رشدوني رب العالمين سنها بدال سماوي بلطف تدرشتوني الرحمن الرحيم حلي هبوني قرح رحمن سوي رحمة الطليب إياك نعبد عبادة دوي كرباقيها بيان هارجاناني دوي حاجات بالي ودنقي وقلال رحمنا سجواد يهبولي اهدنا بترهان جتوري تيان بترب نخدقي طلب هبوني دون هادي وقلا رحمنا ديجوان رحمة نخدا مطوي توليب وريبو سيمشكي كاكي لبدولا دينه چلري سارا بطبطولارين وريمون بوكوغي هبدوني الله هانيبغو هبغيتون ملقوقونين بيكي زيرو تلقاب سورة رب مصرو إتلحي سبهابو ريتي ترداراي قوته القلب أقبو خيلبچو چوحن ويكونا قوت سيبچي زبير منجاني ويقولي وراتو قنداتو حسابها بنهاري دوسا من نبي دوسا خي بالخلق وقرب رسول فكرها بنويقاتا ما خب بسنو حدودا قلقبان بسنو ويقيدا شرخالدا جمولي برخ جيبيكا وقراحة الدات لجول بمخار منكرنا كي رسول الله خيقي ردلت آدي وخون حلطو دي إمدال محشر الدي خوقون ونفسيقي حلطو دات سيوچون هابول بمخار حلطو جاوب تيسي كل بثيقي هابو ربقي باشون رقو نغو مناهل
شولی سیرت کوچنگی دوی گوشار بوتو شطر خلاقو صدير بيقي عمل صليل شنقي قلبو بمسكين دودات مقروط لي شرط لي دا طالب ابدودا شنقي جوابو دودا سنبوسي ليس بلحتو يا ثوبيكي لبدودا بيتر أحول بأوه هنجيقو أحي ناخا أحول دوي فايدا كيلارو متر بوكون اللي جاقاقو أرغي عيدي عرب سفر كزيت القورين أني شالقي رجل قوقيني كاني خوب شب بچينا دور بيت إرالدي اوهن أحن بشايب وحرب حكيل رحمن استرعون قرح الهابيزي أستغفر الله توبوكي هابي أبوشين الدسارك قيفش مثون شيطان الخلدا أن عمر يان عذر باشنك أثاي بيت إلها نسدا عمل كشتاني قيم توبوغين أساسوها إلان هاري بيشسدا ورثون دوسا درقو أعزاء كويش الأعمال زداك وتسا يلدسان كويش الأعمال زداروه ثرب شيخ كوي غيزيدو يقو زحمة لبين فيك ألاز داهيقون هبي تربية مفصل دا بوجوغي هالق ثوليوين حين قربك ألداك وميكاثيشي هنجيقو حدوري تخطي زيقورين محشر الدشافي حاجة ثوليوين أحيطامي مسكين أهل الله هزدي محشر الدشافي حاجة ثوليوين أحيطامي مسكين أهل الله هزدي سلام سلام كمسك الختام عليكم أحيي بابنا يا كرام وما ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام سكنتم فؤادي وربي العباد وأنتم منائي وأقصى المراد فهل تسعدوني بصافي الوداد وهل تمنحوني شريف المقام سلام سلام كمسك الختام عليكم أحيي بابنا يا كرام وما ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام أموت وأحيا على حبكم وذلي لديكم وعزي بكم وراحت روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام
والسلام كمسك الختام عليكم أحيي بابنا يا كرام وما ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام مناها عميرة وعبادتها دوديروت لبوغ وصبيشا سلاغ دو خيزي يراتش وجعوني وقين وسيلة رشتادي يا حبيب الله حرام الدبوغ بعشق سنشوغو سفر بو خشانين دور مدين الدي دير آدب تيالدات أساقي شهون هاوي حبيب قابل فقير ومسكين أقودون الألداد الغمر بكون هداية نور كراندي شجيب فركن خلفاء أسقو سانيقي إزمن شق خديزي هنرقي عجيب علو خان بعمر عخودا أراو علم صالو ليشل نختا خود أراو دور وارس زبازل أمر طوبليو أها قروح الهابي حشار وديدا حسادا زجور زشخشوق ربراك رحمن صدي أحي سخابيلان استاقي ديداقيت أساقي شهون تريد ين أحي يا حبيب الله تشافعة الديك وصنرا شرال شروق ريتوغي يا رسول الله رحمة سنويت أرى خلقات الهدي هويد نقعاك الله دور إرسي لزول دور محرب بكي دلري سنؤون ريل رقايا الله برازداد ساشي بليب دور موسى الله يالدانك بشدال شمسون شاف الله رب شرخل فايد شيب دوسات أدحث بحرام شورات أسكيلي تشجوغو ميرخونو طولب كوز مجاني وقدار ومدينة يسول أدبها بزيقي هنرغو عجو الجانات الآخر لك كوازي شدال شكروها بزيقي ثنقوباتي جو شيع قلوب بلز فايدة بوسوليب مسجد النبوي مهمل قوتنا مغرب مشرق الدي شرب دور فايز شلار بركات وكيعي لريش عشقني كرسك وغارب دور باقول النور بسيرتك وخايت بكل بهجو بكيت قومة قبلها بوليب قصار بأهو يثشت نريكني شفاعة هريزي دور حبيب سوق حسد قن شرازي شعزابي الله يسول روز بيكون معود إنك أرال عيون زدر خلت أساء قيقي أدي خارياتي سفر بوكيني سبب القريق مرادة بقي قرآن حادث صدا بسن باشرال شابو الجنات الرخل بسرال أبو بكر صديق عمر الفاروق سلام نوجت لورال نشكوشن توقي نجر بركة الدخل سقها بوليل هل فقير نجر حلق باله بشاس الرسول ست أدرسي جوني أساتو هايلا نهارك يسكو عسيان في سقويات الله تثرو قليج سقويات مختار دخيش رقيد درقوه دلاستي
بدارويان هرارب أحيبي يا صاحب الهار بطول بشنا ثلخ زلقان رجل نشقات الرخيز مهدي وشيان يا مظهر الإسلام فتيح البلدان دوساقي بياحي أوارا قصدي أنسى زرق أصحاب جنب وقراب جنات البقيع صفتها براب رسول الله سلر قاتل الله الجيجان الروق قدر سكراب قرآن سال الله قزم يتشرى زنورين عثمان عفان الولاد اسكيبات أكورب بقع بكراد بخوغي جوجح مؤمن زابزدا الله باقع شلح متقي هارون إزو خير جار الزائرين زيارة قبوش بركة قشون فشبشين تيزي توفيقها بقي وحشية سجورة عجيقي وصول أحود شقاية قشار وأسد سيد شهداء حمزة البركات أحد بكرازي رزقي تنتقي قرآن حادث دا حقوقي قطون قلوش قصانة قشيقي قعود خباقي عضاش مردقي طبان أهل ما دها لخرشتنا براب أغندون للدات ستيبيت أراوة أسائي هجر بركة كرام بركة الله بن رجال الهضال هرشام الإمام دوساقي قبول آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله آمين الله الله آمين يا الله قبلها بالله أحارب مولد خير وحبيب صوبت إروتيدا فاطمة تقنا بتربوكيني عائشة ثنا بوسط أميزي تدويجيزي أبو بيتشاس راسو سوچاقو قويا ثابت إرقي أوتون وصديقان إلى خير يا حبيب وشراه دخشنا دوم لك وموت جيوجاني وثوهيني فربان بوغيشان فاطمة يقنا نوزي خقاتي مجاني وثوهيني فربان هجيلا دودك أثالدق حبيب قوريلا بترؤوت زحمة رسوقيلا حبيزي سخنا عزرائيل صول جاني إنجي دوستا سانيشون جاني إنجي دوستا سانيشون أخيقو سيني بيشستحيقون حبيبا سيقنا فاطمة لا حبشي بدور ودير يسعيسين القرقر هو وشوقين إمني ثقي ما كما دين الله بجوي خيجي ما كما دين الله بجوي خيجي بخيزي رطلقات صغبوغو جيوجاني وثوهيزي فرمان بوغيشان جيوجاني وثوهيزي فرمان بوغيشان هلي خاهب دياس دوم الكومات عدد رقوي كدا غوشيجيو عدد رقوي كدا غوشيجيو شوغو رقو ساقواتي وثوهيجيو والبعد زارو ثمرتشوني ثمر بيستهرون والبراتشوني خزبي مركولي وخب الرسولي
زنبي جنتولي ودومالكون مات بيشانتي رقوي رزيوغو السلام عليكم يا رسول الله وعليكم سلام يا ملاكمات دي روح بوسيزيش مودي خواجارا دوي بوت لناني روح كي بوسيلا دوي بوت لجوني زيارتاخي دير هدو جبرائيل كي بخوتارا هدي قرقدولاك يا القروكون هدي قرقدولاك يا القروكون وجودات شميلة جبرائيل مالك السلام عليكم يا رسول الله وعليكم سلام هدو جبرائيل فانا يا دنيلتو هالمونيشو أسكوات لاري هالموكونيش بيتسو جبرائيل دي بوغيل روخيل دي الله استسا بوغي باتاني ميتلوغو الجنجي رهرهوروغو الجنال داروغي الحرو عزابي الجنال داروغي الحرو عزابي رالله شروغو متشياثوق أطلقو زبصورا الملائك زابي مخلها وروغو متشياثوق إبرو جبرائيل دي بوغي روخيل دير أمة الثسي روخي شبوغي دير غل بوغي دير أمة بوغو عقوبة قريشي بكيل أبون عقوبة قريشي بكيل أبون سيرة سلطة دارتي أبون منقدور أمتك تسيري تشوغو صغيرو صوازي الجنه جيلا حاجي إذنو بوغو بروح بوسيزي سيجيت أدثوهنا دومالكومات كارني روح شدات شاينجي أبون خيرالت إريتانا رسعودانا هادي عن ساقيش خادر أمك هشود تسروح بسليب يا ملكومات دير أمك هلدسا روح شطوعثي ابتديش ليلة يا دير بيت إرهان هب رسول فشمنا بشيطان بخراب شيطانا ثنختا وريك ودوغي هب رسول فشمنا بشيطان بخراب شيطانا ثنختا وريك ودوغي سوسردو يا فاطمة تبصني قنيك أنا حسن قن حسيني دا هرطيت لي جنيك أنا إمن سوي وجانا شيت لي جولي فاطمة قاسر زمن سردوين متر رزمن قبوغين رزمن ثوعن خادوسا در روح بوسي زبوغين قونو چوري چد بيجي ريت الچوري چخباتي قادي رسول رخاتان قاچن حدر غويكا بيدين سبيگيت امون فاطمة يرجاني لا حسن قن حسيني دا هرط لي غاياتاني لا انتول ببقاقيجو حلخي سنبوغو چرخو سارك ونؤون ببوغو أرهب بوغي بهين الراكا أما حسن قن حسين ررچي زاري زيكويجو
كارنا دهلقي قانا قوشن ررجي زارونا وقا حسن وحسين نجئي من أحيزي مجقي تثوريقي قلعا يا ثوريقي شا حجرة دوقيقي أنوج خابديقي رخانوج مجقي تثراني لا قلعا يا ثرشاني لا حجرة دوقي أني لا خابديري ثاني لا خابدواتاني لا علي قل هو الله وقد دام تادي رقويقي منويثان أحسيرت أنا بابي قريع وقو سيقي سبيث بوقي ختم سيدي القرآن تدق قالت لكون علي تادي وقانا خيخلي هابون ثم القرق ويجي قوقانا ما حثه إثي شب شدة الهرز شب شاي زيد قاري عرق قله يلدا وقرب سويد أحلاري ودر قوي أحانين علي قاري سختنا فاتمتي قوالهون منر قوي أحنا سوها علي منتاسا دي قطع بوغو قج علي قو علي تنقوت يخيني زمان شنبوغو علي بيت إرهانا حكمو شنبوغو تادي علي حبيب الله خو خدو وحي قريش دونارين شيد سدودا بسراب هبي سراب شدودا نوتلي سرئي من سيد سلطان سوي وجانا قاجان حضور يكايان من سلطانا خعالي محكيه إنها بلا سفر قاجيلا نسر قاسو أهلو عرصن بوغي لنكيزي روزمانجي خيخ بيعالي خطباقي قوق وقوهابي روزمان بانخادو علي دوسا يقي زيكولين دوسا قوشوري علي دوسا قويقي علي باقي عاشل راتلدا الجان الأهل يلدا أدي وخانا علي روزمان الدي قوقانا شاخو لاغو بير لغون أهدي لاغو كيرنغون كودوري عيش القيتلون صيال قرد القيريتون هيثل عيسين الثيمال هيثل برزل كان ثابي ثيمال زدي أسقوري ثيمال قنروك آيلان أولا خلديريت أنا نجرى سندين أبون صداه بمي خلداسا أولا خلدا قيروكون روقوريت أدروسانا بيثل برزل كان ثابي يقنت لي جنياتنا شوكل خيري إبيل بابا لنا أبونا إبيل نزي قردانا يا كاثل رائبيل يا شرول رائبيل كي الغوري كيرانا مجقي تلدي جانيري وخدا دامن تادي وسادا دارو قوي كاسا ليه جبابا شبكا رب إبلاسي إبعالي دا أبو ليب أبو بكر دارعون صادق قو أبو بكر خادو ويسانا عودي لقو صحابا خادر راجانا خنتنتو ينياتنا حبيبا صلفات إيمات واسيات الدارقون قوتيت بيزهابون جنسا قوشور قاجان باقيعات الرات للدا ما در برزل كنثيان درهانا ثلبوت آيان ما در خيري يو إيمين درقو يا سنيهانا مختار صلخا بثان خيري الخير الراجون
يا شن أنا حبيبس شني درجو برزول كانت لي ويدن هاني كونيش ويدن هاني كوتشوليش يهدا دون تادي فيما لزدي أسكوي شيرق هيج بشيج برقب درك غولارو دور قاري شبدرياس شيمون كشمن غويجي صدا هم خلدسان هلكي هانير راجونين بيت إرهانا سلقادر سيدي قد أدي شولين دون قارد هجودا دا قارد قطانا علي دون پشمن هجودا دا پشمن قطانا ثمال حبيب سل زهرائيل خوبا ثبرك غولاريب حسبها بخامسكين درقو شرخات الدوسا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كينا زوغورك التي أهرازي هويزين رجارة والله صوت قرحني في قش بزي شرعتون خطوني زي سأقبخوني في حلط زين حبيبو خيزوني خالق تاساتهنين هارون أرام نهال شريط ألبها بزين قادر أخون القياد رخرلة ركيني أستغفر الله تبو تنا الله نجسا تيان أمروها برا كين الغوغيك بشتبي هاري لا رابط إرهان أساسوها نجدا دور شرعاتو حكم بي حقيثو للعملات منصوك إن ثانيكي ثالار البن خدني زكثيثون بعد الهري هاروشين المنهال هابورام عمل بيكون عذابوك إن ثانيكي عسي ثاني دودينيش قرح الله نجدا كاك أوزاعي فتلارو زكا سحطو بيتلا تدرق الحقوق زول حسابات صدها بلا حرمات مطللا بطلق نفس تلارو طبو يلا دادا إرفون دودي روسون ركينا هرسي ما جبتون جحت إبليس نخجلا جحت يها ومرخون هاري لا دودي أمان هدايات ألبهون أها يستي أحلا حق دور رسول استي صلاة عمر بيت إله سنة كل بصون كراهة برخلا كاملة بإيمان جيشون إسلام قدوها بلا قدمونا وزدخون خيوال قوها بلا رو خالل في كوه چوغو چوبغو رقتل رو يا ربي نجر الله أحبو دخون أحمد الأمة شيء أرغل بها هبيان بلاها التصر صوت أدي رحمة الرشاد أها روح لعلا
قرحل تيكونها بيان حق أخي زمن أشوط زعيفاني جروحات جوجا حاشوط سدسا صلدو سابت إرهاد دور صبا شوعت إشي عرقي هيجيبو قيشول هالمغ هيجيرو قاشول قواري شيطا سابوسي طوغو مؤمن زبازول ركشي إيمان قيتون الله منان أحولي حوك القوت إزتوغي أحمد قداد شوليت درجة بقريتلون روح بصولي ساعتها سعادتنا سيبها بي طابو يا شوره خان خوارد هاروق الله آخر زمان يشوط علامات تنبوغين طابو أستغفر الله شكر الحمد لله لا إله إلا الله محمد رسول الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبلها ببيت إرهام يا ربي نيجر الله أحب قدود خون أحمد الأمة تشيع أرغل بها هبيان بلاها التاسن رسون تادي رحمات الريشان أهل روحات علو قرح لسيكون هبيان هب آخر زمان شول زعيف النيجر روحال جوجا حاسون صداسا صندوسا بيت إرهان درس بشول عاتيشي عرقي هيجي ببوغي شول هلمغ هيجي روقا شول خواري شيتا سنبوسي طلقو مؤمن سابازول بك إيمان قيتون الله منان أحولي حوك القدي زيتوغي أحمد قندان ديشولي درجة بقريتون روح بوصولي ساعتاش سعادتنا سبها بي توبو يا شول راهقان خوارد هاروق الله آخر زمان يا شول علامة تنبوغين توبو أستغفر الله شكر الحمد لله لا إله إلا الله محمد رسول الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله آمين الله يا الله قبلها ببيت إرهام الله رسول هاولا بصردو حال باچونو بوگین راچا برتاتي هيو جندت هاوراب رابع الأوال تادعون تنبوغين تادرا خايا طوغرو سوازو سيد هاورو سرد دامات لشوك نتلجلارو ملايك زابازول أوا فالروجل أوا فالهارولل خاسرو سابك هورخ سولة ومجلس قادول بأهلو هانرجيرو جنهل ريك جونيجل هسو أدا بلدا
حرمة الداتشون حبيب رازي ثاني هيوغي واجوني هيسو أصحاب زابي هلي روحاني حبيب سويت أموت أدراجوني أدعانا والله بالله نفيدا حضور الدار خسيه وهسو حبيب ناقه الراجاني نيشلالدو روخ القون شوق الدا أحين أزمابي هسو سيارة زول سورو شولارين سونو دراك أغونو تشيليل هم مجلس الدا هسو سونات تارو منكر الأمل هاوبو هابون واجا هم مجلس الدا متر محشار الدا دوبهر سلدا قاري يارا طادي قاي هسو كوثرات لو فيدك وثورس في داهلنا أحد وينيجي روح الله بارخشون شرخ الله قروحون حبيب رخصول الثول لاقيقنا تشوقي حبرت الله حيقود خلق ثقنيتشو هوت سنو أحوليس حالي كاكيتي تالله رسول الله نجدو قربان قابل هاري هنجي نجدو رهالوحو صلاة بيت واتساب هوتها يستي ألقو على مكي رحمة نوغيو صلاة سلامتي أورا قاستا هسو أهلو يلدا أصحاب بزدا صلاة سلامتي أورا قاستا هسو أهلو يلدا أصحاب بزدا عالم جندي الله بجار ورسول وخزي هاويزي هارنيات آدم ويجين البي نور الرجال كيني ويجار والي هاري فكرابي وهب الأمينة الأره سقاطي من واجن بيتيني دندخن روغين خير الله المغزبي هل أصحاب زابي صدق راجون واجا يا رسول الله دور معجزات زول تاريخ جيتالون إيمان شواتي زي دندخن روغين صديق أبو بكر قراني ساقون واجا يا نهار الله يا رسول الله دور مولد جيتالون كرمال چوچيزي كيدا دايشليلان ورقم روغينيش حتى بالوسع مار فاروق سويقون واجا يا نهار الله يا رسول الله دودا سنة روخيات منهاويات بيتنها بيزنيش داندتون روغل دورغو خيري يودورت عفاني العود
عثمان كعيسى قنواجا يا رسول الله خيبرات الكاو كويرات راهارا دوت ساقوز الفقار كودو بيتورا أبو طالب الواس عالي صدقكم واجا يا نهار الله يا رسول الله درغو يا سبات الليل براز النور خيري يا زهرائيل حسرة الحمال حسن قيم حسين وقار الوصال القيك وشون توقي يا رسول الله دور حد شرطو جوارا كونچولل دور دين تونولاغو صدر قنطارال طلحة خليل الله دوزو بايغي الغي قوشون توغي يا رسول الله دور مولد صاليزي دانا دي ترازو حلقة يلا دهرتو منوك إنيلام دوت ساقو أبو راب دور راعي خدال خوش كلديك شراو يا رسول الله دوت ساقو أبو راب دور راعي خدال خوش كلديك شراو يا رسول الله زودي بوجب صاريكون صبرش تاجي يا الله صار بيتنا وتهدي تلقو حوائج أزدي دنيا طورا بطو سكوت ومال دا بوجب تلقو راسحان عميراب صلاة كيتي يا ربي ركتت تشور بيريكون شبوز دا كورت بالريكون كيناب قوسا سوريكون سلام گیته یا رحمان روح بوگب غدری کن غد اودات مخری کن تدبی جراب فکری کن رشته گیته ده رحمت مروت اورا بعیری کن عروت اورا بخیری کن خریدات لی بلری کن رشته گیته ده برکت اخباج این دال صدلعان زروی که دال عزدلعان عدد حسروت اللارب حسول تايقي درجات بوجون اوني بحنجري كون حنشي دا كورت بالري كون كورت باز دا حولي ريكون حولي الله راسري كون راتلال دا بيجاشيناب بوجون اوني بروحي كون رسول قون اهلو يلدا الله تيقي دور سلام انتال غوزو بالطورال ملايك سابريكون ملايك سابازها لب دائما بتسبيح لكون تسبيح عزو خيرياب سبحان الله غيركون رسول قون أهل يلدا الله تيجي دور سلام الجاركون صاركون سرعدين عمركون توبا أبو ربوتو توقو عتل الكركون ركت الجدو عركون عروقات رابركون رسول قون أهل يلدا الله تيجي دور سلام حرول عنال دندقان براق الغول تراشون وزرار السانا بازو سردالگی قویال ریکون قویال سرداز دا جانیر سختال مینو
tarikun Rasulgun ahlu yalda Allah tegi dur salam Halk aladadin maşarallah duru ilçi zabirikun Ezidat adakay haburab Tolgo duru kalamrikun Kina bogodan de karab Kur'ana şulu harfrikun Rasulgunu ahlu yalada Allah'a tegi dur salam Harf alada harakari يكون حرك معنا ريكون معنا قربت يكريكون تكال دارا عيريكون أكال دند هارورا لحل علماء الريكون رسولكم أهلو يلدا الله تيجي دور سلام علماء از أحراب الله درگو سرریکون کالدی سروح اینیان از سربحو کلریکون حدثو رببال دتریکون و بقرب گالیریکون رسولگون اهلو یلدا الله تیگی در سلام دوزو قرالتا خلط سالون و توگوشارا و عالمیریکون علم ستوي تراو طلقو جاهل وريكون هلكي نازل قو قرالة درودار وجابيريكون رسولكم أهلو يلدا الله تيجي در السلام درزت كوريب شينافجو جندي علو بجراو علامة سرو دور حبيبا سعلو هسل نختار جراو حلقة وبا زعلو عمل هجيب قومي لان خارد هاروج الله هداية شموخال عاتد هاريه بيت إرهان طريقة شتني جهريت ونشريز تشنتي زمان شول بالهال دوت سات أدهري شاقي تلقو مؤمن زبازه دينا شري الهابي دودني جعاقر شولب عملاتي توفيقتون توبة الناس حشول أهل شنصير زاري إرشاداتي قوتون مقاماتي كينارون نيجر أستار زبازه الله دوسار مروتي إرشاداتي قوتون مقاماتي كينارون نيجر أستار زبازه الله دوسار مروتي جد بلوت فيك يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل ذنبه ذنب عظيم فاغفري ذنب العظيم إنه شخص غريب مذنب عبد ذليل منه عصيان ونسيان وسهو بعد سهو منك إحسان وفضل بعد إعطاء جزيل قل يا ربي ذنوبي مثل رمل لا يعد فاعف عني كل ذنب
واصفحي صافح الجميل كيف حالي يا إلهي ليس لي خير الأعمال سوء أعمالي كثير زاد طاعاتي قليل عفني من كل داء واقضي عني حاجاتي إن لي قلبا سقيما أنت من يشفي العليل قل لناري يا أبرودي يا ربي في حقك ما قلت قل يا نار كوني أنت في حق الخليل أنت شافي أنت كافي في مهمات الأمور أنت حسبي أنت ربي أنت لي نعم الوكيل ربي هب لي كنز فضلي أنت وهاب كريم أعطني ما في ضميري دلني خير الدليل هب لنا ملكا كبيرا نجينا ممن نخاف ربنا إذ أنت قاضي والمنادي جبرائيل أين موسى أين عيسى أين يحيى أين نوح أنت يا صديق راسي تب إلى المولى الجليل جد بلطفك يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل جد بلطفك يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل مرحبا شيك شراب ربيع الأول رسول دون الالدي وچارب شارو بچارب باتايگي بركات رحمت كون حبيبو تلاشيناز قدو حبيزي ديناتو أهلويات مجلس القيتون مولد الله أحولي بحرمتي يموت حلق ورب تبارو مؤمن زبازو مسكين فقير سي هرزا يلقويا قدوها المغزبي تصدركم تحقي زنعديني عدو شول موت علي لازده اطلب ركلي محبات روحاني يبحلات بهابو الموت صار برسين او حبيبي عمر السيزي رجابو سربابي بسم الله خزين بركات رحمتك أصوات نوغيو هست صلاة بيتون صحبت حبيزي صلاة بيت أراسي شفاع الشوليو شافيه وقتلو طلب حبيزي توقو عالماتو أمين جيتي داو أماني لن أحون حلون هاريزي هارون واج أراسي كومك هرزاياو رسول استكويرال سيركون چزي سيركورال كويرال ناكيچ والاريو نيتلر گوت أهالگون خورخن حبيزي كسور أنياب زاتالات سيري حضورال
داقيتشون فايز بوسيزين حلق عربك وتصلى معيتها بود معنوية بصحبات كاملها بيزين كمالات الطوق أو هدي الأممي مجلس بيت سنتيزي أسكو أحيزين الله أس خلق خير رحمة طورا مقيم سنتي دليل كويزين دليل نجيب كورا ومقسا كولاري صاحب وسيلات سويت أميزين سوي جيوت أمورا فشما شولاري شافع قول ركيني جيقر بقيزين الجنة والقرى وصاحب البراق سدرة الدشارة وميراج الخام جنال جيني إنساز ديويت أرى ورسول روح خالي